ايه حرام حرام الحان ماشي. ده اسمه ايه؟ جوع جوع بسن وصوص. المشترك يبقى زي ده. ده يبقى ليه سن من هنا، ده اسمه مشترك. ده اسمه جوع ايه؟ جوع بسن وصوص. ده اسمه ايه؟ محبس. ده محبس دفن وصوص. تمام. اللي بعده ده دي طبعا عامية او طبعا نهائي. يلا يا عبده.